أهلا وسهلا، وكل سنة وأنت طيب وتقبل الله منا ومنك. اهلا وسهلا بك دكتور، كل سنه وانت طيب، وانا سعيد بوجودي معاك. من زمان كان نفسي في الفرصه دي صراحه. سمعت عن حضرتك كتير وقريت، يعني وشفت بعض الفيديوهات اللي انت بتتكلم فيها. لكن فرصه سعيده ان احنا اتقابلنا في بدايه شهر رمضان، وان شاء الله نبقى مع بعض طول شهر رمضان في الاستشارات النفسيه. إن شاء الله. لكن قبل ما نبدا بيها انا حقيقي عندي فضول ان انا اتعرف عليك اكتر. فلو انت عرفتني اكتر بالدكتور عبد الرحمن. طيب، تاني أهلا وسهلا وكل سنة وأنت طيب. بص يا سيدي، أنا الاسم عبد الرحمن ذاكر الهاشمي. طيب، المهنة طبيب واستشاري العلاج النفسي والتربوي. أنا تنقلت يعني في أكثر من بلد، اتولدت في العراق، بعدين الكويت، بعدين يعني درست في الأردن، بعدين كملت في لبنان، اشتغلت في دبي، رحت أمريكا، ودلوقتي ما بين الشرق الأوسط وأمريكا. وعندي العائلة، أنا متجوز من غادة، هي طبيبة جراحة عيون رمد. وعندنا مريم وهاجر، 12 سنة، 8 سنين. مشتغل في ما أسميه فقه النفس. هو عبارة عن منظور أقدمه من حوالي قرابة 20 سنة يا حول المنظور الإسلامي للنفس الإنسانية، بس بتأصيل شرعي علمي وهكذا. أشرف على مركز اسمه مركز مكاني دلوقتي، هو عبارة عن اللي هو عيادة اللي احنا قاعدين نفسية. فيه المفروض يعني. هعرفك دلوقتي عن المكان. انما هو عباره عن عياده ودروس ومحاضرات وانشطه وعلاج للاطفال وهكذا. ده باختصار عبد الرحمن. لا، لكن في حاجات كتير لفتت نظري اثناء القعده معاك. اولها انه مش شايف بالطو ولا شايف شезлونج زي ما احنا اتعودنا. طيب. الصوره اللي احنا دايما متعودين عليها مكسوره تماما. هل ده له علاقه بيكون الشغل النفسي يعني؟ طيب، هو بص، يعني في حاجتين هنا، في حاجه هنتكلم عليها لاحقا، وهو اثر الاعلام في صياغه طريقه تفكيرنا. واللي انت بتقوله ده جزء من الصياغه الاعلاميه. شئنا ام ابينا، الناس ارتبط عندهم انه طبيب يبقى لازم بلطو. طيب، والكلام ده في جزء كبير منه صح، لكن في جزء مش صحيح. لانه البلطو عاده مرتبط عند الناس في المكان اللي بيبقى فيه، المفروض يعني المكان فيه جراثيم، ميكروبات، مش عارف ايه. في الطب النفسي الكلام ده مش موجود. في تخصصات كتيره الاطباء ما بيلبسوش فيها بلطو ابيض يعني، واحنا منهم. الطبيب اللي بيتخرج وبيشتغل في العلاج النفسي او في الاستشارات النفسيه ما بيضطرش للبس البلطو الابيض. والحقيقه ده احد اسباب اللي بتدعوني احيانا للضحك لما بشوف واحد من الاعلاميين اللي عمال بيقدم نفسه كاستشاري نفسي يروح لابس بلطو. طب انت لابس بلطو ليه؟ هو بس عشان يعني يوحي للناس ان انا دكتور ومش عارف ايه فدي القصه الاولى. اما حكايه الشيزلونج او الكنبه، فدي مرتبطه بتراث فرويد اللي كان بيمارس ما يسمى بالتنويم الايحائي. وحكايه التداعي الحر، انه يخلي الناس تتكلم بطريقه وكانها نايمه. وبرضه الاعلام خد الكلام ده واعتبره انه هو الاصل، لكن الكلام ده مش مظبوط. لا، احنا هو الاصل في العياده انها تبقى زي ما احنا قاعدين كده، من غير ترابيزه في النص، من غير مكتب، كانك جاي عند مكتب محامي ولا مكتب رسمي ولا في الشهر العقاري مثلا، ولا لا، انت قاعد قاعده المفروض انها تفكرك بقعدتك في البيت. وانت قاعد مثلا ده حقيقي. بالظبط، وانت قاعد مع مراتك، مع عيالك، مع باباك، مع مامتك، وهكذا. ده باختصار. من الحاجات برضو اللي لفتت نظري في تقديم الدكتور عبد الرحمن، مكتوب الدكتور عبد الرحمن الهاشمي طبيب واستشاري نفسي. اه يعني مش فاهم ايه الفرق بين طبيب واستشاري نفسي، هل في فرق ولا؟ اه طبعا في فرق. وهو من الامانه انك انت تكتب الفرق ده. انت لو كتبت طبيب نفسي، المفروض لاي شخص يعرف يعني ايه طبيب نفسي. معناها انك انت يعني درست الطب كاملا، وبعد دراسه الطب تخصصت في الطب النفسي، كأنك تخصصت في الجراحة والعظام والرمد وإلى آخره. كتخصص طيب، لوحده يعني؟ فالطب النفسي تخصص طبي. ليه؟ أنت بتدرس التشريح والفسيولوجي والباثولوجي وعلم الأمراض إلى آخره إلى آخره، وعلم العقاقير والكلام ده. والطبيب النفسي اللي هو بيتخصص عادة في 4 سنين، 3 ل5 حسب البرامج المختلفة. ده هو التخصص الأشمل اللي ممكن يوصف أدوية، ممكن يمارس العلاج النفسي اللي هو بالكلام إلى آخره. إنما استشاري نفسي
مطاطه اكتر. بمعنى انت ممكن تبقى خريج علم نفس عام، وبعدها علم نفس عام مش طب يعني. مش طب، وبعدها تروح دارس مثلا علم نفس تربوي، فيبقى اسمك استشاري نفسي. هو في الحقيقه انت استشاري اسري، بس بقت استشاري نفسي الايام دي. طيب استشاري تربوي يعني نقدر هو نقول، بس في المفروض الناحيه استشاري التربويه. تربوي او اسري مثلا. انما ممكن تبقى خريج علم نفس او طب وتروح دارس بعدها حاجه اسمها كلينيكال سايكولوجي او علم نفس عيادي او علم نفس علاجي. طيب في 2 ل3 سنوات حسب برضو البرنامج اللي انت بتلتحق فيه، وده يؤهلك انك انت تبقى معالج نفسي، استشاري علاج نفسي. طيب اللي هو العلاج النفسي من غير ادويه. يعني طب طيب. كده ايه الفرق بين الطب النفسي والعلاج النفسي؟ يبقى الطب النفسي هو اصلا طب وتخصص 4 سنين. العلاج النفسي يا اما اصلا طب يا اما مش بالضروره تبقى طب، لكن تخصصت لاحقا بعلم النفس العيادي او العلاجي، الكلينيكال سايكولوجي. الطبيب النفسي الاصل فيه انه يقدر يوصف ادويه نفسيه اقصد. العلم النفس العلاجي لا، حتى وقت يعني سنوات قريبه بقت بعض الولايات في امريكا بتدي يعني فصلين دراسيين ممكن بعدها انك انت توصف ادويه، وده عمل مشكله عند الاطباء النفسيين. يعني احنا بعد التعب ده كله تيجوا انتوا حتى بنفسنا في الروشتات والادويه والكلام ده. فده باختصار. انا بقى لاني دارس طب وعلم نفس عام وعلم نفس تربوي وبعدين علاج نفسي، فلما بعرف نفسي اقول طبيب واستشاري، لان لو قلت طبيب استشاري نفسي الناس اللي بتعرف هتفتكر انه انت طبيب وخلصت 4 سنوات طب نفسي وبعدين اشتغلت بما فيه الكفايه ونشرت من المقالات العلميه فبقيت برتبه استشاري، وده طبعا فيه خداع. فلذلك الواو دي مهمه. لا، انا طبيب واستشاري علاج نفسي وتربوي، لان انا عندي الحته التربويه وعندي الحته أيوة. حته العلاج النفسي بس. طب ايه الموضوعات اللي بيتناولها الطب النفسي والموضوعات اللي بيتناولها العلاج النفسي؟ هل في اختلاف بينهم؟ باختصار شديد الطب النفسي يتناول الامراض النفسيه. طيب والعلاج النفسي؟ العلاج النفسي بيتناول الامراض بس في الدراسه اللي انت بتعدي على المدارس النفسيه اكتر، المدارس التحليليه المعرفيه السلوكيه الانسانيه الى اخره. في الطب النفسي عاده الكلام ده بتعدي عليه، لكن ما بيبقاش في تركيز عليه بقدر تركيزك على القلق والاكتئاب والوسواس وامراض الشخصيه الى اخره الى اخره، والسكيزوفرينيا او الذهان او الانفصام والكلام ده كله. فعادة كلمة الطب النفسي بقت مرتبطة عند الناس بأنه يبقى فيه مرض نفسي. الاستشاري النفسي بقى لا، أعم من كده. ممكن يجي لك حد ما عندوش أي مرض بس جاي يستشيرك في كام حاجة كده تعبان جاي ولا مش يفضفض عارف، يعني. جاي يفضفض أحيانا بالظبط. فده باختصار الفرق العام. طيب معلش سؤال، هو العلاج النفسي لو انا مثلا درست علم نفس وبعدين خدت علاج نفسي الدبلومه او الماجستير، اقدر اعالج نفسه زي الطبيب اللي خد نفس الماجستير مثلا؟ بتقدر لحد معين. في حاجات معينة أنت لا تملك فيها إلا أنك تبقى مساند للطبيب النفسي. يعني زي الأمراض الذهانية، ما يعرف بالأمراض الذهانية اللي هي الهلوسة ومش عارف إيه والانفصام والكلام ده. ال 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 الأمراض دي أنت بيبقى فيه طبيب أصلا بيدي دواء، فأنت ممكن تسانده. طيب طبعا الكلام ده اللي هو متعارف عليه في العالم حتى الآن، يعني لأنه الكلام ده فيه تفصيل مش عايز أخش فيه دلوقتي. إنما ممكن تبقى مساند للطبيب النفسي، لكن في حاجات لا، زي الوسواس زي الفوبيا زي المخاوف زي القلق زي الاكتئاب بتدرجات معينة في الأمراض دي وغيرها. بعض اضطرابات الشخصية إلى آخره. ده ممكن المعالج النفسي يؤدي فيها دور احيانا للاسف افضل من الطبيب النفسي، لانه محتاج يقعد اكتر، الناس محتاجه تتكلم اكتر الى اخره. فنعم المعالج النفسي ممكن يؤدي الدور ده. طيب ما شاء الله العياده بتاعت الدكتور عبد الرحمن لها صيت كويس، فانا كنت حابب اسال فضولا يعني ايه اكتر الحاجات اللي بيبحث عنها الناس في عياده الدكتور عبد الرحمن؟ هو في عيادتي وفي غير عيادتي بصراحه الناس تبحث عن الطمانينه والسعاده باختصار. المشكله في تعريفهم للسعاده. يعني هو الولد الصغير عايز يبقى سعيد، والست الكبيرة عايزة تبقى سعيدة، والأب عايز يبقى سعيد، واليافع واليافعة أو بين قوسين المراهق والمراهقة عايزين يبقوا سعداء، الموظف عايز يبقى سعيد، اللي لسه متجوز جديد عايز يبقى سعيد، كل الناس سعيدة. بس هي المشكلة، طب هم ما دام كلهم عايزين يبقوا سعداء، امال هم سعداء ليه؟ طيب فاظن يعني لو ربنا يسر والزيارات تكررت هنتكلم في ده في تفصيل اكتر، بس باختصار الناس تبحث عن السعاده. هو السعاده صعبه قوي للدرجه دي يعني؟ هي مش صعبه قوي، لكنها مش سهله لدرجه ان احنا نبقى خياليين
ان احنا ممكن بكليك كده ونقره كده زي ما بيقولوا، او كبسه وزر ممكن نبقى سعداء. لا، محتاجه شغل زيها زي اي حاجه في الحياه. اي حاجه في الحياه محتاجه شغل. بس المشكله بقى انه الناس محتاجه، وانا اختصر عاده بقول الناس تبحث عن دين سكر خفيف قليل التكليف. الناس عايزه تخش الجنه من غير ما تشتغل، عايزه تبقى سعيده من غير، عايزه تخس من غير ما تلعب رياضه. والمشكله ان احنا في عصر بقى في كميه من التراكمات والمدخلات. عاي... انت طب انت عايز تعيش صح، بس المدخلات دي بتخليك في حته تانية. انت بتخش على سوبر ماركت تلاقي كميه السكر الصناعي حواليك ومش عارف ايه، وانت بتستلذ وعايز تاكل، بس في نفس الوقت عايز تبقى سمباتيك وسكس باكس ومش عارف ايه وبايسبس في قوانين، في سنن كونيه الناس لازم تؤمن بيها وتعرف انها ممكن لو خدت فيها شويه شويه ممكن تبقى سعيده، بس محتاجه شويه شغل، بس المساله مش صعبه. طيب يعني طبيعة النفس عامة يعني، هل هي بتميل للكآبة انها مأساوية مثلا، ولا الأصل فيها انها سعيدة انا في ومطمئنة؟ عندي ماده على اليوتيوب بعنوان هل النفس مأساويه الى هذه الحد، الى هذا الحد. نعم، النفس عندها ميل الى انه انا دلوقتي مثلا لو يعني خدت شويه في سكه الدراما، هبقى يعني بعيط ونفسي حد يطبطب عليا وانا محتاج مش عارف ايه. دي طبيعه النفس. ليه؟ لانها تميل الى الاسترخاء وتميل الى انه في غيرها يهتم بيها. طيب، لكن هل ده حقيقي؟ كثير مما نمر به في الحياه اليوميه في الحقيقه لا يؤدي الى هذا بالضروره. بس احنا، ويمكن في الزيارات يعني القادمه هنتكلم في الموضوع ده، احنا رفعنا سقف المعقولات، عذرا، رفعنا سقف التوقعات قوي وخفضنا سقف المعقولات، فبقت السعاده صعبه والنكد هو اللي سهل. مع انه في الحقيقه لما يعني ان شاء الله نتكلم يعني في ده قريب، انما المسائل اهون من كده بكتير. بس احنا بقينا محتاجين دايما حد يعني يلمسنا لمسه كده، يتك على حاجه بسيطه عشان نعيط. ليه؟ اصله في عندنا تراكمات كتيره ما حليناهاش، فاحنا ممكن نعيط في اي لحظه. طب ما تعيط في الوقت اللي كان لازم تعيط فيه، لا اصله كان في ناس وهيبقى شكلي قدامهم ايه لو انا عيطت مش عارف. ففي حاجات كتيره بتخلي الناس للاسف تبقى دراما زي ما بيقولوا. طيب، لكن هل النفس مأساوية إلى هذا الحد؟ لا. طب انت تقصد يعني هل كتير من اللي احنا بنظن ان هو مرض، هو في الحقيقة مش مرض؟ يعني امتى نعرف ان احنا بالفعل مرضى طبعا نفسيين او احنا بنفرق بين حاجتين. في حاجة اسمها العرض النفسي والمرض النفسي. العرض النفسي كلنا ممكن يعدي علينا، شوية حزن على شوية خوف على شوية دقة متناهية شوية، أو شوية وسوسة في حتة. إنما لما الأمر يتجاوز إلى الحد الذي يتدخل في حياتي اليومية على مستوى شخصي، على مستوى فكري، على مستوى شعوري، على مستوى سلوكي، على مستوى علاقات مع الآخرين، يبقى أنا هنا تحولت من العرض النفسي إلى المرض النفسي. وهنا يتطلب ربما زيارة أهل الاختصاص أو الكلام مع شخص ممن لديه خبرة في هذا المجال. طب انا حسيت ان الموضوع الحديث عن النفس كبير شوية. طبعا. هل هو بالفعل في نوع من انواع التعقيد؟ النفس البشرية من الحاجات المعجزة سبحان الله. يعني هي ذلك الجهاز اللي عارف مع فرق التشبيه زي السمارت فون. هو ايزي جوينج وتقدر تتعامل معاه بكل بساطة، بس انت لو دخلت جوه هتلاقي تعقيد غير عادي. فانت ممكن تشوفه بغاية التعقيد وممكن تشوفه بغاية البساطة. السؤال انت بتشوفه من انهي حتة؟ وده اللي احنا ندعي انه في مادة فقه النفس اللي احنا بنقدمها، احنا بنقدم تعريف للنفس وتعامل معاها بأبسط ما يكون. انما لو سلمت الصنعة لغير صانعها هتدخلك في متاهات كتيرة من حيث تظن انها بتسهل لك العملية، لكن في الحقيقة هي بتصعبها لك. طب دكتور، احنا ان شاء الله نواصل مع بعض، وانا مصمم ان انا اكمل معاك في الجلسات ان شاء الله. بس هتشتغل، خد بالك. هشتغل، انا ما عنديش هيبقى في مشكله. واجبات وهيبقى في يعني كل يوم هتخرج في بروشته لازم يعني تعمل 1 2 3 4. الادويه؟ لا مش ادويه، بس حاجات حياتيه. اظن انك لو اي نفس خدت بيها ممكن كنصائح وقائيه تقي نفسها حاجات كتيره من ضمنها الامراض النفسيه. انا مستعد، ما عنديش مشكله ان شاء الله. لكن حابب اسال حضرتك، انت حضرتك متوقع ان المفروض الفتره اللي جايه دي، الجلسات اللي جايه، المفروض هنتكلم فيها في ايه؟ بص يا سيدي، هو احنا هنتكلم في النفس البشريه. تتفهم ازاي؟ هي ايه يعني نفس بشريه؟ طب ومشاكلها بتيجي منين؟ هنتكلم على التفكير والعقل بشكل كبير، لانه الطريقه اللي انت بتفكر بيها هي اللي بتسعد بيها او بتشقى بها.
فهنتكلم على التفكير، العقل، المدخلات، ضبط الحاجات اللي انت بتجيلك من بره وبتأثر فيك بقصد أو بدون قصد، إزاي تتعامل مع الإعلام. هتبقى في نصائح للآباء والأمهات إزاي يتعاملوا مع المادة الإعلامية اللي بين قوسين اللي بيقعد ابنه ولا بتقعد بنتها قدام التلفزيون. في نصائح هتبقى موجهة للناس دول، اللي مقبل على جواز، اللي عايز يعرف هو يحدد هدفه أو يسدد هدفه إزاي مثلا في الحياة. الكلام ده كله هيدخلنا على حتة النفس والمخلوقية، ويعني ايه مخلوقية، ويعني ايه حاجة ولذة وألم، وازاي نفهم من الكلام ده الطمأنينة، وهل احنا أشقياء فعلا، وهل خلق الإنسان في كبد معناها ان احنا لازم نبقى يعني في حالة شقاء دائم، وهي السعادة مستحيلة زي ما الناس بتتصور. الكلام ده كله هنحاول نعدي عليه في يعني في الزيارات دي إن شاء الله. بس لازم يتعرف انه الخلاصة كلها في يمكن في الثواني يعني القليلة اللي انا هقولها دي. أنا عايز الناس تعرف نفسها، تضبط المدخلات اللي عندها وتعرف تتحكم في طريقة تفكيرها. المدخلات اللي هي اللي بتتلقاها من ده هنتكلم فيه إن شاء الله. تعرف مقامها بين ما تؤمن به كأعلى، الله سبحانه وتعالى مثلا، ونفسها والآخرين. تعرف تمارس قبول ضعفها، تعرف تخلي ما في نفسها من تراكمات ومشاعر وتعبر عنها. تعرف تحلي بعد ذلك نفسها بأقل القليل من الأعمال اليومية. بالطريقة دي أنا أزعم أنه الإنسان هيجد نفسه في جنة على الدنيا قبل أن يدخلها في الآخرة إن شاء الله. الكلام ده من الضرورة أن يعني ومن الإنصاف أن نقول أنه لو حد عنده مرض مشخص الكلام ده ممكن يساعده، لكن في الاخر ينبغي مراجعه اهل الاختصاص. ما حدش يقول يعني انا بصيت بقى على مش عارف الشويتين اللي اتقالوا في الزيارات دي لا لا، يعني مش دي بنقدم دعم علاج يعني. وقائي، لكن في حالات بتحتاج طبعا الى اهل التخصص طبعا. يعني في خلال الجلسات دي ما نقدرش نقول لو حد بيشاهد وهو عنده مرض نفسي ما احنا مش بنقدم له علاج، ولا احنا بس زي بنديه دعم استشارة نفسي مثلا؟ على الاقل ونصائح وقائيه ممكن لو خد بيها هتساعده حتى في المرض اللي بيعاني منه. لكن في الاخر دي ليست زياره تخصصيه لطبيب. ده احنا كلها كام دقيقه، الزياره التخصصيه عاده بتقعد 50 دقيقه لحد ساعه احيانا واكتر. فانما نقدر نقول انه اللي هنديه دعم نفسي وقائي ممكن ان شاء الله يؤدي اثر اكتر بكثير مما يتصور البعض. طيب سؤال دكتور، هو انا بالفعل محتاجين او انا بالفعل محتاج الماده، يعني هل الماده دي لو انا سمعتها هتاثر فيها بشكل كبير وانا بالفعل محتاجها؟ بناء على سنوات طويله من العمل وتغذيه راجعه بفضل الله، الحمد لله النتيجه كويسه جدا، والكلام ده هيتشاف معنا في الزيارات القادمه ان شاء الله. طيب روشتة بقى. روشتة انا انصحك انه يبقى معاك ورقه وقلم. تمام، انا عامل حسابي. وتكتب بقى، تحط على كل صفحه مثلا انا كأب، انا كأم، انا كمقبل على الحياه الجامعيه، انا ثانويه عامه، انا عندي حته البلوغ والمراهقه والكلام ده. حط الكلام ده علشان لما هنحاول نخوض في النفوس نعرف كل حد ممكن يستفيد من الماده دي باقصى ما يمكن. ويا ريت يبقى في سؤال، هو انا عايز ايه بالظبط؟ كل حد يكتب انا عايز ايه بالظبط عشان نعرف بالظبط انت بتدور على اجابه انهي سؤال. ودي قاعده احنا بنقولها، الذي يبحث بدون سؤال لن يجد اجابه. طب انا عايز ايه في شغلي مثلا، في اسرتي، في الشغل، الاسره، الجواز، الحياه اليوميه، ضغط العمل الى اخره الى اخره. اظن ان احنا هنغطي كل الكلام ده ان شاء الله فيما هو قادم. اشكرك دكتور. نشوفك ان شاء الله. ان شاء الله. السلام عليكم. وعليكم السلام.